السلام عليكم حباباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذه لا فيديو نوفيل فيديو. اليوم غادي نشارك معكم هذا الطاجين اللي عندي بزاف وانا باغيته اونفان. الحمد لله يا ربي اني شريته واني فرحانه بزاف بزاف به. بغيت نجربه معكم. اول حاجه باش نوريكم كيفاش كاع يجي سو امبالاج تاعه، نحله معاكم بيان سور ونروحوا نجربوه. ندير فيه بغرير وشوفوا كيفاش يجي. انا اول مره غادي نجربها معكم، اني كاع ما جربتهاش. هداوي بسم الله يا ربي. المهم البنات بزاف راني فرحانه وشحال هو في قلبي. الحمد لله يا ربي اللي قدرت نجيبه، رغم انه صح ماهوش غالي بزاف، بصح دولتنا يعني بلا ما نشكي لكم راكم عارفين بلي الواحد ما راه يلحق على ما ناش نلحقوا على كل شيء. يعني حاجه كي تبغيها كي تقعدي شحال باش تروحي تجيبيها. المهم البنات راح نجربوه مع بعض ونشوفوا اسكو يصلح ولا لا. دروك نروحو نوجدو البغريره تاعنا. اول حاجه بيان سور جبت الطاجين تاعي وشدته ورحت ندير الخليط تاعي اللي استعملت فيه 2 كيسان تاع سميد رغيف مع كاس تاع فرينه، مغرف ونص تاع خميره تاع الخبز، مغرف كبيره تاع السكر، نخلطهم بيان مع بعضهم، خلطهم غايه حتى يتخلطوا كاع في رحبه. ايوه نروحو نزيدو لهم الماء. هنا انا استعملت 4 كيسان تاع الماء، يعني عبرت بنفس الكيل. انا هنايا درت الكيسان باسكو هادو جايين مختلفين بصح يرفدوا نفس العباره. درت 4 تاع الكيسان ونص. دوك ونزيد معاكم النص، نخلطوهم قبل ما نجو نميكسوهم كيما راكم تشوفوا. بيان سور البنات ما تنساوش الملح. الوغ هنايا خلطته وجيت نميكسيه، وبعد ما تميكسي تجي ديري له لا ليفور شيميك اللي هي الخميره الكيميائيه. بالنسبه للخميره الكيميائيه انا استعملت هنايا 1.5 بس كاني زايده العبار الكيسان تاع اللي ديتهم كبار. المهم نميكسوه مع بعض ونروحوا بيان سور نديرو الطاجين تاعنا يحمى ولا يسخن، ومن بعد نجو نطيبوه كيف كيف. وهنا البنات راح نطيبوه كيف كيف. الطاجين تاعنا راه واجد. نجو نسيو هذه ماهيش الحبه الاولى، هذه الحبه الزوجه باسكو درت فيه قبل حبه صغيره. جربت اسك حمى غايه ولا لا، وفريمون يعني عجبني البنات. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. وبيان سور الوصفه تاع البغرير حتى هي ناجحه، تقدروا تعتمدوها يعني ما شاء الله. المهم البنات هذه هي لا فيديو تاع اليوم. راني بزاف بزاف فرحانه. بالنسبه للثمن تاع هذا الطاجين يدير 260 الف. انا شريته من لو برينطون في بليده، شريته ب 260 بصح راه باغتو في الحوانيت ب 250 الف. وفريمون البنات يستاهلها يستاهلها. شوفوا كيفاش يطيب من تحت روعه. هنايا هادو اني ديجا درت لهم سقيتهم يعني بالدهان والعسل. والله يبارك البغريه تاني جاني شباب بزاف. والوصفه كيما قلت لكم سهله وبسيطه، والنتيجه تاعها راكم تشوفوا فيها بعينيكم. من بعد تاني البنات درت دي كوكا وسيت نطيبهم في لوتر كوتي تاني ما شاء الله عجبني وننصحكم به. يعني اللي كانت في مقدورها ولا حابه تشريه متردة نقول لك شيء.